Coucou البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس و la vidéo هذه تلقاكم كامل بخير. كيما طلبتوا مني نشارك معكم الفراش اللي ديتو، سواء couvre-lit ولا couette ولا couverta ولا دراوات. Déjà كنت حطيت لكم الجزء الاول من الفراش، حطيت لكم كامل الدراوات تاع الصيف اللي ديتهم مع les cache-couettes. واليوم راح نشارك معكم الفراش، كاين les couvre-lits، كاين les couettes، وكاين تاني les couvertures. اكيد هذا جزء اول وراح نشارك معكم جزء ثاني. وكما راكم تشوفوا بديت لكم بالموديل هذايا، جاي couvre-lit بزاف شباب، la couleur تاعو بزاف شابه، جاي في الباج في ال marron clair. وهنايا la photo تاعو كيكون مفروش، شوفوا les détails تاعو شحال شابين. يعني هدايا تقدري تجيبيه في ال blanc وتفرشيه في الصبوحي تاعك. اللي راهم يسقسيوني واش نقدروا نفرشوا في الصبوحي، تقدروا تخيروا حاجة كيما هكا، ولا تزوجتوا في الصيف تخيروا couvre-lit يكون رقيق، يكون هكا chargé والشباب، وتخيروا la couleur يا اما ال rose يا اما الباج ولا ال blanc، كل واحد والعادات والتقاليد تاعو كيفاه يدير. Sinon تخيروا ال drap تكون بزاف شابه وتكون حاجة حطه، يعني هذيك تاع الحرير ولا تاع الساتا، يعني رايحين اللي يشبهوا ال couvre-lit. وتاني كاين الموديل هدايا جاي simple بصح les détails تاعو شابين. ما حبيتش ندي اللي مزوقين بزاف ب les couleurs، كي نفرشوهم ما تبانش chambre chargée. وهنايا كي يكون مفروش كيفاش يجي، يعني هنايا الصورة وال couvre-lit اللي راكم تشوفوا فيه ماهوش نفس الحاجة، je pense غلطوا، mais quand même يجي à peu près كيما هكاك، juste ال motif اللي ماشي كيف كيف. وكاين تاني ال troisième هدايا يا البنات هبال، يجي كي تفرشيه في الشباب كيما هدايا اللي قصت لكم، قادرين ديروه في الصبوحي تاع العروسة. وكاين فيه كامل les couleurs، بصح ال rose هدايا ماشي هذاك ال foncé اللي يضرب في العين، يجي شباب بزاف، surtout مع التزواق كامل تاع ال chambre كلشي يجي حطه. شوفوا في ال blanc شحال شباب، انا tellement عندي déjà les modèles في ال blanc، هدايا عجبني في ال rose، يعني في ال rose بانوا les détails تاعو ماشي كيما ال blanc، شوفوا كيفاش يبان، mais quand même حاجة شابه بزاف. والاسعار اكيد كل واحد كيفاش يبيع، l'essentiel يبداو من 600 الف وطلع، على حساب est-ce que ال premier choix ولا ال deuxième، وثاني على حساب المحل est-ce que يغلي ولا لا لا. واكيد نتوما كي تشريو لازم تحوسوا بزاف تدوروا باش تلقاو شوية moins cher. وهادو هما les couvre-lits اللي ديتهم، مازال واحد اخرين راح نشارك معاكم في الجزء الثاني. سييت ندي كامل les couleurs اللي هكا تاع عروسه، surtout الايام الاولى تاع الزواج. وكما قلت لكم اللي على بالها بلي راح تتزوج في الصيف ماذا بيها تكثر من الصوالح تاع الصيف، ومن بعد تقدر تشري حاجات تاع الشتاء مع الوقت. Sinon ولا راح تزوجي في الشتاء راح نشارك معكم واش تقدروا تشريو كيما هدايا تاني ال couvre-lit شوية ثقيل وتاني دافي، كيما راكم تشوفوا ال tissu تاعو كيما تاع la couette، يجي bombé تما كي تفرشيه الفراش تاعك يبان معمر وحاجه شابه. شريت هكا في ال beige foncé، وتاني شريت هدايا في ال rose. شوفوا البنات هذا ال rose شحال شباب، هدايا انا النهار اللي شفتو عشقته directement. تفرشوه يبان vraiment classe، حاجة qualité، حاجة حنينه، la couleur تاني تزيد تضويلك la chambre تاعك. Dommage ما كانش فيهم les photos هادوما، تما باش نفرشهم ماذا بيا نفرشهم في فراشي directement. تديو برك فكرة، شوفوا كيفاش يجي les détails تاعو، جاي entre le blanc ال rose، تما مكاسي بال blanc، بصح التفريشه تاعو تجي اهبال، حاجة انثويه، حاجة حنينه، حاجة تاع هكا الخريف تاع الشتا. سيو كيما قلت لكم تديو les couleurs اللي يبهيو لكم ال chambre تاعكم، ما تخلطوش بزاف les couleurs كيما خضر وصفر وهذوك الصوالح، à part ولا كنتي تحبي les couleurs هادوما. Les modèles اللي شفتوهم كامل يجيو six pièces، 4 مخايد والغطا تاعهم، وتاني اللي تفرشوه لل matelas، يعني كي ال couvre-lit كي ال couette كيف كيف. وكاين تاني اللي يجيو فيه les dessous de lit تاعو. ودي تاني الموديل هذا تاع couette، جاية ماهيش couette هذيك ثقيلة بزاف تاع الشتاء، هذه نقولوا تاع خريف ولا كي يبدا البرد، تقدروا تفرشوها تزواق، تقدروا تستعملوها كشكل يومي. و la couleur تاعها بزاف شابه، يجي معاها six pièces كيما هذوك الاولين كامل اللي شفتوهم. وشفتوا la photo تاعها، يعني يجي سوا سوا كيما هكاك. و les couleurs disponibles في ال marron، في الباج، في ال rose، في الموف، شفتوا يعني les couleurs في la vidéo. وهذه هي تما يجيو كامل six pièces. وتاني كي تشريو حاجة qualité ما تخافوش من la finition. كيما راكم تشوفوا la finition تاعهم كامل بزاف شابه، حتى ال tissu تاعهم الشباب، يعني ماشي من الغسله الاولى و c'est bon طيش، تبقى معاك وتاني انت ثاني تحافظي عليها اكيد. وكاين تاني هاد ال couverta، شوفوا البنات هذه je pense ما كانش اللي ما داتهاش، jamais تموت la mode تاعها. La couleur جاية entre شغل ال marron وال rose، راهي مخلطه. شوفوا كيفاش تبان لكم، راهي مخلطه وجاية كيما هذيك تاع ال 3D، يعني ال motif اللي فيها يبان. شوفوا بزاف بزاف شابه. وتاني كاين couvre-lit هدايا في le blanc كيما راكم تشوفوا. راني درت لكم يعني بطريقة عشوائية les couvre-lits، ما درتهمش كل حاجة وحدها، راني نجبد ونوري لكم. والعدد كيما قلت لكم كل وحده شحال قادرة تدي. مثلا انتيا ولا راح تسكني في chambre واحدة وما كانش بلاصة وين تحطي جهازك، دي ثلاثة ثلاثة من كل حاجه، ما تكثريش. بصح ولا عندك دارك وحدك وعندك بلاكار ولا عندك chambre تحطي فيها جهازك عادي، اللي ديتيها مليح تفرشيهم، ومن بعد كي تخرج حاجة جديدة راكي تزيدي تشري. كاين هذه simple، يعني هذه للاستعمال اليومي، هذه تصلح كي يجي عندك ضيف تعطيها له ويفرشها. هذه تما ماشي تاع عروسه عروسه، هذه تقدري تفرشيها حتى للضياف. تما حتى نتيا كي تجهزي، يعني بيناتنا نتيا كي تجهزي لازم تدي حاجة simple شوية باش تفرشيها للضياف، ماشي حاجة تاع عروسه كيما هذوك الاولين ما تقدريش تفرشيهم للضياف. تما تدي زوج ولا ثلاثة من هادو هكا باش تكوني انت مرتاحة ما يغيضوكش دراهمك. وتاني كاين الموديل هذا بزاف شباب، تاني جاي simple شوية رخيص على الاخرين. كيما قلت لكم هادوما انا خصصتهم للضياف. موديل شباب تاع كل يوم، جاية طرية سخونة حنينه، ال tissu تاعها كيما هذاك تاع ال coton، ترقدي فيها مرتاحة. وكيما راكم تشوفوا كاين فيه بزاف les motifs، كاين كيما اللي شريتها، كاين في ال noir، في ال marron، في ال jaune، في ال orange، تلقاو بزاف صوالح شابين، غير حوسوا وعرفوا منين تشريو. هذا ما كان. ودوكا نشوفوا اخر موديل تاع les couvertures اللي ديتهم. ديت هديه كاين فيها ال gris، ال vert، ال rouge، بصح ما عجبونيش بزاف. وتاني عجبتني الغوج، بصح ال rouge déjà عندي منها، تما شريت واحد الموديل في الغوج، على هذه جبتو في bleu. Bleu هذا ماشي هذاك اللي يضرب في العين. وتاني شوفوا كيفاش يجي les détails تاعها بزاف شابه. كيما قلت لكم ثلاثة هذوما الاخرين خصصتهم للضياف، هكا حبيت نزيد ثلاثة واحد اخرين يكون عندي ستة spécialement للضياف، parce que ما نحبش الحاجة اللي نفرشها يفرشوها واحد اخرين والعكس. تما نتوما تاني ديروا في حسابكم، ولا قدرتوا الميزانية تاعكم تكفي تشريو اللي تفرشوهم لارواحكم في ال chambre تاعكم، وتشريو حاجة spécialement تاع الضياف، ولا قدرتوا تشريو تاع une place مليحه. Sinon انا حبيت نضرب عصفورين بحجر واحد، تما نشري تاع deux places خير. تاع une place انا ما يعجبونيش بزاف، la qualité تاعهم ما تجيش كيما تاع deux places. وانتم لكم القرار، يعني انا شاركتكم برك الفكرة. وهذو ثلاثة كامل الاخرين يجي معاهم les dessous de lit تاعهم. هادو هما البنات اللي ديتهم كامل، جمعتهم لكم تما في فيديو وحده. ان شاء الله la vidéo نالت اعجابكم وديتو يا لو كان فكره. ماذا بكم ولا وصلتوا لهنايا ديروا هذاك ال j'aime وتبارطاجيو la vidéo مع صحاباتكم، ونتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله وين نشارك معاكم بزاف صوالح واحد اخرين. ولا كاين كشما فيديو حبيتو نشاركها معاكم، ماذا بكم خليولي في التعاليق ونقول لكم دمتم في رعاية الله.